يخس السودان هو وكل سياسي بالوطن راد يبيع. ايش حد ابو هاشم قال كل من ناوى على التطبيع. هالمرة من اتفقنا ما تخلصون، وصدر منا الاوامر واحنا كنا نطيع. والرادي يطبع وهمان قال القائد، ولي وين المراجع ساكتة على الصار. وبس مقتدى بكلهن هو والتيار. سوداني تريد تطبع مع اسرائيل بصمة عار، والموت تريده بياصيقة. اخاف المقتداني لكن اليوم رداني، لا هسه على التطبيع ابو هاشم سرف نرداني. اوامر منا منتظرين وتغريدة الحنان، والرادي طبع خيعد باقي ايامي، رادي طبع خيعد باقي ايامي. والله ندوس على راسه زي يوصل فد يوم من الايام الوقوف وقوف مسلح. اقول لك هيجي علنا. صدر الحنان الصدري عذيب من شمال عراقي، حل القعدة البغدادي، حل القعدة البغدادي فيها مقتدى بلادي، واللي يطبع يقص ايده. العراق وفوق.